نعمل صينية فتة. انا بعمل صينية الفتة بقى بعملها سوري مع مصري. احنا ده عيش انا كنت جايباه زي مفقع كده او ملبن زي ما بيقولوا عليه. انا هنسقي العيش دوت الشوربة بتاعتنا. الشوربة هنسقيه منها، معلش هي سخنة شوية، وطبعا انتوا عارفين الفتة بتحتاج الشوربة تكون سخنة. انا بسقيها اهو. ماشي كده اهو كده. ماشي معلش انا بوريكم كل حاجه عشان انا عاملاها نص. اوريكم ازاي انا عاملاها نص مصري ونص سوري. عملت نص سوري بان انا عملت لها شاورما فراخ. هوريك، هحط نصها دلوقتي لحمه والنص التاني شاورما فراخ. بصوا انا عامله الرز اهو، انا بحبه حبه وحبه كده اهو. انا بملى الصينيه بصراحه. والصلصه بقى، هو عندي بيحبوا الصلصه بالليمون والخل كتير اهو كده. بكمل الصينيه. انا بحمر، انا هعمل اللحمه مسلوقه مش هحمرها اهو كده. انا كده سايبه الشوربه بتملاها. ماشي، هنجيب بقى الصلصه بتاعتها. معلش هجيب الصلصه اهو، لحظه بس كده. انا في عندي بيحبوا اللحمه محمره، بس هي معروفه ان الفته بتبقى اللحمه بتاعتها مش محمره. انا عامله ده وده لاولادي علشان خاطر ان هم ياكلوا، اللي عايز حاجه ياكلها اللي نفسه فيها. انا جايه دلوقتي هجيب لكم الصلصه اهو كده. ثواني انا هجيب لكم الصلصه. اهو الصلصه دي انا عاملاها بثوم بس وسقيتها بالخل. ماشي، دي الصلصه. هجيب بس مغرفه وحط عليها شطه عشان بنحبها شطشطه، وعصر عليها يعني ليمون. انتوا شايفين ريحتها جميله قوي الصلصه عشان معموله عليها خل وليمون. وهقطع برضو ليمون تاني. هنشوف دلوقتي. هحط كمان الشاورما في جنب لوحدها او في النص، عشان اللي عاوز بياخد مع الرز والعيش والصلصه. هقطع بقى لحمه، هجيب لحمه عليها كده. ادي اللحمه. العرق ده الناس بتحبه قوي، بتعشقه. اللحمه دي من اللي احنا كانت عندنا بتاعه العيد اهي. ماشي اهي. ماشي اهو كده. هنحط هنا جنب ما شاء الله بالهنا والشفا للي هياكل اهو. بصوا كده اهو. نحط في الجوانب كلها عشان اللي قاعد ياكل قدامه. وهي اللحمه ما شاء الله حلوه. هنجيب بقى الشاورما. انا بعمل لحمه كده اللي عايز برضه الشاورما.
شاورما، احط كده في النص منها. ماشي، ادي شاورما اهي، بصوا ادي الناحيه دي شاورما، وادي الناحيه دي اهو. بحط كده قدام كل واحد شاورما عشان اللي عايز ياخد قدامه. ده كان صدر فرخه وانا ايه قطعته كده. ماشي، بس اللي عايز هياخد قدامه منه، بس كفايه كده. اللي عايزها بقى الباقي خلاص، بالهنا والشفا للي هياكل.